رحمة الله بعباده، حبيتك من الولادة، وياي تكبر محبتك يا من محبتك عبادة. أقضي العمر بالمآتم وبحزني ألقى السعادة، حر بس ردت أبقى خادم واخترتك بكل إرادة. فدوى لأجلك كل حياتي انت ذخري لا يباتي، أنا خادم ومنياتي من البداية والمماتي. اقبلني حتى بعيوبي وانت الشفيع الذنوب، تكسيني ثوب الكرامة يا سيدي وما هو ثوبي، كل ما أتيت